اهلا بيكم. النهارده جايب لك استراتيجيه كامله. استراتيجيه قويه جدا، وللاسف في ناس كتير هتزعل مني عشان هم لسه بيبيعوها لغايه دلوقتي. ندخل في الموضوع على طول علشان وقتك. ده شكل الاستراتيجيه على الشارت. الاستراتيجيه بتتكون من جزئين. الجزء الاول او العلامه الاولى، بص هنا. في حالة السوق الهابط، في حالة البيع يعني، بلاقي السهمين دول لونهم أحمر. دي العلامة رقم واحد. العلامة رقم اتنين مكتوب لك اتنين اهو. بنتظر أول ما الشريط ده يتغير من الأزرق للأحمر بدخل بيع. بدخل بيع واستمر مع السوق إلى أن اللون الأزرق يبدأ يبان. اما اللون الازرق يظهر هنا هتلاقي السهمين دول بصوا لفوق، اتقلبوا لفوق ولونهم بقى ازرق. اما يكون اول ما الاقي اللون ازرق والسهم لفوق الاتنين، يبقى كده السوق طالع لفوق. انتظر هنا الاشارة الزرقاء، دي ازرق دي ازرق، ادخل شراء. هنا دي احمر دي احمر، بدخل بيع. كمان هنا جايب لك السعر، هنا جايب لك اللي باقي من الشمعة، هنا وهنا. استراتيجية كاملة. يلا بينا هنطلع فاصل مع بعض وارجع اقول لك بتنزلها ازاي على الشرط. اهلا بيكم مرة تانية. انا فضيت الشرط خالص عشان تشوف الوضع من الاول خالص ازاي بننزل استراتيجية. واذا احنا زي ما احنا متعودين، هسيب لك رابط الاستراتيجية كاملة في الوصف تحت الفيديو. طبعا بعد ما تدخل على الرابط بيطلع عندك، بينزل عندك في الداونلود. هنشوفه بالطريقة دي. الاستراتيجية اسمها فوركس في كراش كود. بتقف عليها، كليك شمال، بعدين كليك يمين، اكستراكت فايل. تطلع عندك اللوحة دي، بتدوس على اوكي، بيطلع عندك الاستراتيجية بالشكل ده. بقف عليها، كليك يمين، باخد كوبي وبروح على المنصة تاني بتاعتي. بدخل على فايل، بعد فايل اوبن داتا فولدر. اوبن داتا فولدر بيطلع لي هنا MQL4، دبل كليك، انديكيتورز، دبل كليك، كليك يمين، بعمل بيست. هي طبعا موجودة عندي اوريدي. انت كده هي نزلت عندك في المؤشرات. طيب علشان اظهرها في المنصة، بروح على المنصة، باجي على قائمة المؤشرات، بدوس على، بقف على كلمة indicators، بظللها، كليك يمين، بدوس ريفرش. بتظهر عندي هنا في قائمة المؤشرات. بدور عليها فين، اهيت، هي دي. بقف عليها. طبعا اما بتلاقي علامة الزائد دي، معنى كده ان المؤشر ده او الفايل ده بيحتوي على اكتر من مؤشر. فبدوس عليها، كليك، دبل كليك، كليك واحدة، بتطلع لك هنا الانديكيتورز، اللي هو اول واحدة الفوركس في كراش كود. بدوس عليها دبل كليك، بتطلع لي بالشكل ده. اهم حاجة زي ما قلنا دايما بقولك، ما تنساش تدوس على اللو دي الامبورس. بعلم عليها وبديها اوكي. بص بقى، هنا هي بتطلع تحت السعر. في ممكن ناس تتضايق منها او المكان مش مناسب. في ناس بتعمل كده عشان تبقى شايفة. في ناس بيقولك لا انا مش عايزها هنا. انت ممكن تحطها في اي مكان. ممكن تنزلها تحت هنا، ممكن تحطها هنا. من ازاي؟ ندخل هنا، ندوس كليك يمين، هات الانديكيتور ليست، دوس عليها دبل كليك. باجي في الانبوتس، باجي هنا كده في الانبوتس. شوف هنا مكتوب ايه مكان ظهورها، ليفت ابر شارت، يعني في الناحية الليفت الشمال من الشارت. لا انا ممكن اغير كده. بدوس عليها، في عندي انا مثلا بحطها في الرايت ابر، يعني في المكان ده كده. بدوس عليها اوكي،
وادي هنا اوكي، بتدوس ايه، بتطلع لي في الناحية التانية بحيث تبقى هنا كلير بالنسبة لي، ما تضايقنيش في ايه، القايمة او اللوحة بتاعت اللائحة بتاعت السعر. بتبان هنا كده، وزي ما احنا متفقنا فيها السهمين اللي بيبينوا الاتجاه، فيها اخر السعر، فيها الوقت المتبقي من الشمعة الاخيرة. طيب كده احنا ايه اوكي بالنسبة للمؤشر ده. نيجي للسيجنال، الاشارة التانية، دبل كليك، برضو الله دي الامبورت، مش عايزك تزهق مني، دايما انبه عليك انك تدوس عليها علشان بس ما تنساش. ونديها اوكي. ادي العلامة التانية. في ناس بتحب ما تحبش تنزل الساعة دي لان هي موجودة اوريدي هنا. اذا انت بتحب بقى تبقى موجودة يعني جنب الشمعة هنا، اوكي بننزلها تبقى استراتيجيتك ايه كاملة. بندوس عليها برضو هاللود دي الامبورت، وبديها اوكي. على فكرة انت ممكن لو عايز تكبر مثلا الساعة او حاجة، بتدخل من هنا وتكبرها. طيب هي هتظهر هنا اهيت، وبيقول لك حتى نفاد منها 50% يعني، ده نص الشمعة، وهكذا. دي خلاص احنا مش محتاجينها. دي هنا قدامك الاستراتيجية كاملة، مش عايز اعيد تاني عشان انت وقتك غالي. انا شرحت لك قبل كده بتشتغل ازاي. اي استفسار انا تحت امرك، اكتبولي في التعليقات، وبالتوفيق بإذن الله. مش هوصيك بقى تعمل شير للفيديو عشان الناس تستفيد، ولو انت مش مشترك اشترك معانا، ولو ما اشتركتش معانا اهلا بيك برضو. شكرا.